السلام عليكم معكم الأستاذ عادل. اليوم غادي نشوفوا تمرين بالنسبة للثانية دولي، الثانية إعدادي دولي، تمرين في الرياضيات. غادي نشوفوا الدرس ديال فيكتوري ترانسلاسيون. نحاولوا التمرين يكون فيه تيتطرق لمجموعة د الخاصيات ماشي واحد الخاصية. واخا غادي نبداو في ليكزارسيس شنو كاين فيه. ABCD ان بارالوغرام دو سونتر او. ها هو ABCD ان بارالوغرام دو سونتر او. غنبداو سؤال بسؤال. نشوفوا السؤال الاول فيه construire M l'image de C par la translation du vecteur AB. السؤال الاول فيه الرسم فقط construire M. دونك هذا عندنا M l'image de C par la translation du vecteur AB. دونك لو فيكتور CM خصها تكون تساوي لو فيكتور AB. دونك هنايا خصنا نحافظوا على لا ديريكسيون لو سونس اي لا لونغور. دونك لا ديريكسيون عندنا هاد ا بي اي سي دي دو دروات باراليل لان ان بارالوغرام اذا عندهم ميم ديريكسيون. اذا غادي نطولوا هذا المستقيم فقط، نطولوا هذا المستقيم هو. دونك غادي نحافظوا على لو سونس. لو سونس دو ا فيغ بي هو لو سونس دو سي فيغ ام، اذا ام تكون من هاد الجهه. ونحافظوا على لا لونغور. لا لونغور خصنا نحسبوا لا لونغور ا بي. نحسبها شوف شحال هنايا. مثلا انايا عندي 24 ولا نستعمل بيكار هنا 24. دونك هنايا لو بوان ام باش يجي واضح بزاف نزيدو نربطو هنايا ما بين هادو باش يبان بانهم دو فيكتور ايكو. نديرو نقاط متقطعة هكا. ها هو السؤال الاول. نشوفو السؤال الثاني. السؤال الثاني فيه مونطري كو، يعني ما غاديش نرسمو، غادي نديرو البرهان. اون فا مونطري كو لو فيكتور AC ايكال لو فيكتور BM، ولكن باش هاد لا ديمونستراسيون هذا غادي نستعملو فيه المعطيات اللي كاينه قبل. غادي نشوفو هاد لا ديمونستراسيون شنو كاين. خصنا نبينو بان لو فيكتور AC ايكال لو فيكتور BM. نشوفو هذا في الشكل واش داكشي واضح. هيا لو فيكتور AC هيا لو فيكتور BM. اذا في الشكل تيبانو بانهم سون ايكو. دابا خصنا نديرو البرهان. اذا غادي نطلقو من هادي. اون M. شنو هي M؟ هي l'image de C, du point C, par la translation du vecteur AB. هادشي سينيفي ماذا نستنتج من هادشي؟ on a نكتبو alors شنو تنستنتجو من هادشي؟ دونك لو فيكتور AB هاهي le vecteur AB égale le vecteur CM. Égale le vecteur CM. ولكن حنايا شنو طلبوا لنا؟ le vecteur AC égale BM. دابا إلا كانت le vecteur AB égale CM، donc ABMC شنو ماذا يمثل؟ est un parallélogramme. Vous savez, donc le quadrilatère ABMC est un parallélogramme. D'abord, il y a un parallélogramme, donc les vecteurs les faits, qui est AB égale CM, qui est كذلك حتى AC égale BM, حتى MB égale CA. وحنا غادي savez, d'où le vecteur AC égale le vecteur BM. صافي. دابا غادي نشوفوا السؤال الثالث. يلا دابا غادي نشوفوا هذا لا كيسيون 3 شنو مكتوب فيه. كالكيلي AB زائد AB بلس AD بلس CB الى اخره. حنا نبداو وحده بوحده. نتوما دائما من الاحسن ملي نبغي نجاوب على شي سؤال عطيو راسكم فرصه، حاولوا تجاوبوا عليه، وقفوا الفيديو ديك الساعه بقاو تكملوا. صافي. اذا غادي نبدي AB زائد AD. هاد AB زائد AD عندنا دو فيكتور عندهم تيبداو بنفس النقطه. خصني نشوف واش هاد الرباعي هذا واش هو ان بارالوغرام. ABCD ان بارالوغرام. دونك AB بلس AD ايكال AC مباشره ايكال AC.
صافي. دونك ممكن نكتبو هنايا كار A, B, C, D, un parallélogramme. صافي ممكن نكتبوها. هاي دابا هنايا A D بلس C B ما عندهمش ميم اوريجين، ما عندهم حتى شي حاجه مشتركه. اذا وحده نخليوها وحده نشوفوا كم تساوي في الشكل. مثلا هنايا عندنا A D هي نخليوها A D بلس هاد سي بي. نجي للشكل هنايا عندنا A B C D un parallélogramme. Alors CB, le vecteur CB égale le vecteur DA. Donc plus DA. D'abord, on va utiliser la relation de Charles. On va simplifier par D. غادي يبقى لنا A. إذا AA هي le vecteur نيل. صافي. نشوفوا هادي OA plus OC. حتى هي نفس الشيء. عندنا هذا A B C D un parallélogramme de centre O. Alors O هي le milieu de AC et de même هي le milieu de BD. Donc إلا كانت هي le milieu de AC et de BD donc غادي تبقى لنا هنايا OA. هاد لو فيكتور OC هاد OC هي نفسها، شوف OC غادي هكا هي نفسها AE plus AO. On va simplifier par A غادي يبقى لنا O هي لو فيكتور نيل. صافي. دابا هنايا عندنا بي سي بلس دي ام بلس سي دي بلس ام ا. نبداو بي سي. دابا هاد لو فيكتور بي سي شنو هي ليكستريميتي ديالها؟ شنو هي النقطه باش سالات بسي؟ اذا خصني نقلب هنايا فهادشي شكون هي لو فيكتور اللي تبدي بالسي؟ اذا نبدل الاماكن، بلاصه ما نكتب دي ام غادي نكتب سي دي. علاش؟ باش نقدروا نستعملوا لا غولاسيون دو شان. دابا هاد لو فيكتور سي دي باش سالات بالدي. غنشوف واش كاين شي وحده تبدي بالدي. ها هي كاينه هنايا بليس دي ام بليس هادي بقات لنا وحده هي ام ا بليس ام ا بيان بليس ام ا ايكال بي سي بليس سي دي. اون فا سامبليفي با سي غادي يبقى لنا بي دي dn plus ma. On va simplifier par m. Je vais prendre da égal. هنايا عندنا BD plus DA. La relation de Charles عندنا D هنايا. إذا غادي نحيدو هاد D تبقى لنا BA. إذا لا سوم ديال هاد لي 4 فيكتور هو BA. بقى لنا دابا في الأخير عندنا OA plus OB plus OC plus OD. On a déjà calculé فين هي او ا بلس او سي. اذا نبدل الاماكن باش نوضع او ا بلس او سي مع بعضياتهم. ها هي او ا بلس او سي. بدلت الاماكن. هاد او بي نخليها ها هي بلس او بي تولي هي الثالثه بلس او دي. صافي. دابا قلنا لو فيكتور او سي. هاد لو فيكتور او سي هي ا او. اذا هاد او سي نحيدها ندير بلاصه ا او. ها هي او ا plus AE plus OB. D'abord, le vecteur OD égale BO plus BO. OA plus AO il y a OO le vecteur nil plus تاهي هنا نختارو B يبقى لنا OO. إذا هنايا غتعطينا لو فيكتور نيل بليس هذا زيرو. لو فيكتور نيل بليس لو فيكتور نيل إيكال لو فيكتور نيل. إي سي تو صافي. حتى المرة أخرى إن شاء الله في تمرين آخر أو درس آخر.